ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. سبحان الله.